ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد على قناة هبة شانل. هنعمل النهاردة وصفة سهلة جدا ومش هتاخد من وقتنا كتير. هنعمل شوربة بطاطس بالكريمة. بس قبل ما نبدأ نعمل سبسكرايب ولايك للفيديو وسبسكرايب عشان يوصلك دايما الفيديوهات الجديدة. دي المقادير: 2 بطاطس كبار وبصل مبشور ناعم وكريمة طهي ولبن وجوز الطيب. هنشوف بقى ازاي هنقطع البطاطس باي تقطيعه انتي عايزاها. انا قطعتها مكعبات صغيره عشان كنت مستعجله عليها يعني، فعايزاها تستوي بسرعه. مش عندي وقت فعملتها كده. لو حتت كبيره عادي، اي حاجه يعني عشوائي. كده كده هنضربها اصلا بالهاند بلندر، مش هتبقى سليمه كده. قطعت كل البطاطستين اللي عندي كده، وهنزلهم في الحله من غير اي حاجه، ولا ما حطيتش سمنه ولا زيت ولا اي حاجه. احطهم واحط عليهم ميه. الميه مش عايزاها تغطيهم قوي علشان يعني تبقى بنفس مستوى البطاطس، علشان ما تبقاش طريه قوي. وحطيت ملح. احنا كده كده هنحط لها لبن وكريمه، فده هيخليها طريه معانا اكتر. وهغطي كده وهسيبها لحد ما استوت قوي قوي قوي. وطلعتها في طبق تاني علشان استخدم الحله دي، هكمل فيها بقيه الشوربه يعني. حطيت البصل. انا ما غسلتش الحله مكان البطاطس علشان هعمل فيها كده كده هي وهنزل بطاطس تاني فعادي يعني. حطيت بقى البصل ومعلقه سمنه. البصل عامل كده لان ده كنت مفرزاه في الفريزر. لو حابين انزل لكم الفيديو بتاع تفريز البصل اوكي، انزله لكم. انا كنت اول مره اعمله بس بصراحه طلع حلو، ما عملش اي ريحه بصل في الفريزر، وقعد معايا شهور بصراحه. وحلو يعني لما ابقى مستعجله كده عايزه اعمل مثلا وصفه زي دي بسرعه كده، متاخدش مني حاجه. لحد ما بقى لونه كده، وهحط عليه البطاطس. انا عايزه لونه ذهبي، مش عايزاه يتحمر عشان ما يغمقليش الشوربه. انا بقلبها كده كويس مع بعض، وبعد كده هحط اللبن. انا استخدمت كوبايتين كبار، انتي على حسب كميه البطاطس اللي انتي مستخدماها. حطيت كوبايتين كبار وهقلب كويس. وبعد كده هستخدم الهاند بلندر. لو مش عندك الهاند بلندر ممكن نستناها تبرد تماما ونستخدم الخلاط، علشان ما ينفعش نحط فيه الحاجه سخنه قوي. فانا عملتها بالهاند بلندر كده ضربتين. اصلا اتعملت معايا بسرعه لان البطاطس مستويه قوي. عملتها بالهاند بلندر كده كويس. وحطيت علبه كريمه طهي. انا استخدمت العلبه الصغيره دي، واخليهم ياخدوا غلوه مع بعض. ورشه جوز الطيب. بس كده. وده شكلها بعد ما قدمتها. سهلة وان شاء الله تعجبكم، واستنى تقولوا لي رأيكم. بألف هنا وشفا.